Hello حبيباتي، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير ومهنين. مرحبا بكم، مرحبا بكامل متابعيني. اليوم هاني رجعت لكم فيديو جديد اللي راح يكون عبارة عن vlog، لكن هذا المرة راح يكون vlog شوية طويل. بما انه عجبكم هذاك الفيديو جولة تاع شوارع الجزائر العاصمة، حبيت نزيد نعاوده لكم، لكن هذه المرة راح نوريكم اماكن مختلفة وراح نمشيكم معايا وتعيشوا معايا الاجواء. طبعا راح ندير لكم جولة خفيفة ظريفة في ساحة الشهداء وفي Grande Poste، وراح نوريكم طبعا مقتطفات من محلات اللي في ساحة الشهداء، ونوري لكم à peu près les prix الحوايج اللي عجبوني. راح نديكم معايا لحديقة التجارب. تابعوا الفيديو حتى الأخير، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، تشجعوني ب j'aime باه نكمل معكم ونزيد لكم فلوقات ملاح. خليكم على الفيديو، مشاهدة ممتعة للجميع. ولهنا لحقنا الحوانت اللي في ساحة الشهداء، كما راكم تشوفوا حاطين البنادر هذا تاع الصيف الخفاف الباردين prix raisonnable خلاص. كما لهنا راكم تشوفوا شفت هذو الجلابيات باردين وقماشهم بارد وتاع صيف تاع كل يوم، وال prix تاعهم 150، وفيه شحال من لون عجبوني بزاف. كما راكم تشوفوا فيه اللي مطبوع وفيه اللي simple. كما راكم تشوفوا هذو سراول الأعراض طبعا prix تاعهم 50,000 لما كذبنيش ربي. وهذو القنادر اللي راكم تشوفوا فيهم من فوق 60,000. هذو البلايغ الشابين بكل الألوان بكل الأشكال، هذو كامل ب100,000 وهذو ب60,000. عجبوني هذو بزاف، يليقوا مع هذو القنادر القماش تاع الصيف اللي راهم دايرين حالة هذا العام. عجبوني بزاف ويبانوا مريحين. كما راكم تشوفوا هذه ال sachet noir ب5000 اللي رافدها، وهذو ال القفه ولا في ال sac اللي يهزو فيه الخرجات والنزهات تاع البحر. هذه اللي كاين اللي يدي معاه للصابلات كيما هذه، كما راكم تشوفوا تحمل السخانه وتحمل البروده ب25,000. ولا هنا كما راكم تشوفوا رانا رايحين المحطة تاع المترو باه نركبوا في المترو، السعر تاعو 5000، وراح نروحوا به لحديقة التجارب. هنعيشكم معايا الاجواء لحظة بلحظة، تبعوا الفيديو حتى الاخير راح يعجبكم. ولهنا كما راكم تشوفوا هذو مدايرينهم في المحطة لتحت، مدايرين معرض ولا ما على باليش est-ce que ديما فما ولا غير في هذا الصيف. شوفوا كما هنايا مدايرين les accessoires، مدايرين هذا العسل والمواد الطبيعية. التجارب الدخلة تاعهم تاع الكبار 15,000 والصغار 5000. كما راكم تشوفوا قدام حديقة التجارب راح ندخلوا ومن بعد راح نوريكم كملوا الفيديو الأخير. بعد ما نروحو نركبو في التليفريك وين يدينا المقام الشهيد، لكن للأسف لقيناه معطل. هذه البلاصة اللي نساميه. وهنا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. إن شاء الله ينال إعجابكم، إن شاء الله تدعموني ب j'aime و commentaire. كومونتيو لي est-ce que عجبتكم، وين حابين نزيد ندير لكم فلوقات، وش من فيديو حابين اني نديره لكم. واللي مازالت ما اشتركتش في القناة فضلا وليس امرا اشتركي في القناة، مش راح تندمي، راح يعجبكم محتوى الفيديوهات القادمة ان شاء الله. راح نرجع لكم بقوة، والى اللقاء.